تختی نمبر 2 حروف مرکبات. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف باسين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحا نون خا ياحا باجيم ياميم باميم نون ميم تاميم ثاميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بالام تانون لام بايا لام يا تالام ثا لام نون بانون بانون نون تايا نون يا تانون ثانون جيم حا خا حاثا خابا جيم تا تاحاتا يأجيم با باخاتا تا ها باتا ياها تاها نون تا ها ياهابا باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خازا را زا يا را تازا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين
ضاد غين باء عين دال تاء غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم لام ميم تاميم تاميم تام